وهذا هدفهم، سواء نزلوا سواء اللي قالوا. فاحب اقول لكم انه هذا اخر يوم الي وياكم. جيش حسحس، شكرا لكم، شكرا على كل شيء سويتوه وياي. الداعمين اللي دعمتوني، شكرا لكم. بس بصراحة ما يعني وصلت حدها انه شخص يغلط على امي، وانتم تعرفون انا ايش قد احب امي. فمال شخص يطلع يغلط على امي على مود برنامج تيك توك تافه، فلهنا وبس. يعني بصراحة طز بالفلوس، طز بالشهرة، طز بكل شيء، بس مال واحد يتجاوز على امي لا، ما اقبلها ابدا. مال اجيب مسبة لاهلي، واني ربيت وحيد وعمري ما جبت مسبة لاهلي، فاما هسه اجيب مسبة لاهلي على مود ناس تعبانة وعلى مود ناس يعني قليلة غيرة، على مود تحصل مشاهدات، اعذروني جدا، اعذروني. واتمنى تفهمون كلامي، لان انا اغلى شخص عندي بالدنيا هو امي، وانا مال شخص يغلط على امي مستحيل ابقى. حب كبير لكل شخص دعمني، حب كبير لكل شخص نشر لي، حب كبير الشعب سوريا مرة ثالثة. اموت عليكم يا احلى شعب، اموت عليكم يا احلى ناس. انا جدا اعتذر منكم لان زعلتكم، وانا جدا اعتذر منكم لان زعلتكم مرة ثانية. وعتبي على اصدقائي اللي نزلوا فيديوهات علي، اللي هم يمان واللي قال ما نقبل اعتذاره. يا يمان، مشاهير الخليج ومشاهير العالم ما حد وقف وياك. الشخص الوحيد اللي وقف وياك وقال ساعدوا يمان ووجهت مصممين اللي ينشروا لك هو اني. فانت اذا ما عندك غيره وما عندك اصل فراح تنسى هذا الشيء، اما اذا انت عندك غيره فالمفروض تقف وياي بهذا الشيء، لان انت تدري وتعرف انه انا مو قصدي اهين السوريين ولا قصدي اذل احد. اما بالنسبة للبرنامج يا شباب فكله نفاق وكله كذب، وقسما بالله كله كذب وكله نفاق. والشخص والسبب الرئيسي اللي رفضهم ويحاولون يسقطوني هو اني انا ما صرت منافق وما مشيت وياهم وما سويت كل شيء، انه انا بقيت على جمهوري. لهذا السبب لا تخلون احد يتاجر باسمكم، خاصة السوريين، لا تخلون احد يتاجر باسمكم، لان الناس اللي وقفت وياكم بالكذب وقالوا منساعد سوريين فالفلوس ياخذوهن منا ويخلوهن هنا. انا ما احب اقول لكم انا من ساعدت، بس انا واثق من نفسي انه اكثر انسان ساعد السوريين هو اني. وارجع واقول لكم اذا حابين تتاكدون من كلامي فروحوا للمخيم اللي موجود بالعراق على طريق بزيبز، وكله سوريين، ما بيلو عراقي، كله سوريين، وقولوا لهم لما كتلكم البرد من جاب لكم غطا؟ قولوا لهم لما انتو جهالكم رادت تموت لان ما عندها علاج من جاب لكم علاج؟ شوفوهم من يجاوبوكم، حسام لو مشاهيركم السوريين لو الاعلام، شوفوا من يساعدهم. وبوقتها اغلطوا علي وعلى امي وعلى عرضي وعلى كل شيء، سووا اللي يعجبكم. اما بالنسبة لرسالتي الاخيرة وراها راح اسد ال live، اللي هي رسالتي للعراقيين. يا مهيمن، يا شاعر، يا كبير، يا عمرك كبير، المفروض منك تنزل على سوريا لما كانوا محتاجينك، مو لين غلطوا على حسوس. المفروض منك العامل اللي انت مصوره ومطلعه وياك بالفيديو، المفروض منك انه انت تعطيه راتبه مال شهر وتقول له ارتاح. هذا الاصل وهاي الغيرة وهاي المرجله، مو المرجله انه انت مصور لي وياه فيديو، فعيب عليك، لان هاي مو رجوله وانت عراقي. فانت ما تحاول تكسب شهره على راسي، فيا حبيبي اقول لك اخذها. بس احب اوصل لك فكرة انه جيش حسحس براسهم حسحس، يعني مهما تسوي راح يظلون يبقون يحبوني. كلام اخير، انا جدا اشكركم، واني جدا اسف اذا سمعتكم كلام. كل عوائل كل البلدان اللي قاعد تتابعني، انا جدا احبكم، وانا جدا تونست وياكم خلال هاي السنة، وانا جدا احبكم وكلش كلش ممنون منكم. الداعمين اللي دعموني شلع، عدنان، هاردي، عمر، صج والله، كل الداعمين الموجودين هنا والموجودين قديم. احمد وهبه، سعد العراقي، موسوي، المهيب، كل الاشخاص، مصطفى، ابو علي، كلكم، مارتينا، البنات، كل الداعمين، شكرا لكم على الشيء اللي قدمتوه لي. جيش حسحس، ما اقدر اقول لكم شلون راح افارقكم، بس حب كبير، حب كبير. وكلام الاخير اللي اتمناه تنفذونه، انه اي شخص سوري يغلط علي فسامحوه، لان انا صاحب الغلط وانا غلطت وانا اعتذر وانا اتحمل غلطي. بس اما الكلام المهم، اي شخص سوري غلط علي انا اتحمل غلطي، واي شخص عراقي ينزل علي منشور اتصرفوا من كيفكم، انا معطيكم مطلق الحرية. اتمنى اظل ذكرى حلوة بحياتكم، حب كبير، رحمه، احلى بنيه شفتها بالبرنامج، حب كبير الك، ربي ينطيك الصحة والعافية، وربي يرزقك، وربي يوفقك، وان شاء الله هي طول العمر ما راح تحتاجين البشر. جدا تونست بلايفاتي وياك، شكرا الك من كل قلبي. هنا الفقيه شكرا الها، فهد، عبد الله شكرا لكم، ناصر اخوي، عمار، حب كبير لهم من كل قلبي. اتمنى ظل ذكرى حلوة بداخلكم، اتمنى تنشرون كل شيء ايجابي علي. فواز يا حبيبي، ان شاء الله ما تنسوني، بوسه كبيرة. وانا اقدم اعتذاري من كل السوريين، انا اقدم اعتذاري من كل السوريين، واحب اوجه كلام خاص للي نزلوا فيديوهات علي، اللي هم ديمت، يمان، مهيمن، غيرهم من الناس. احب اقول لكم انه هاي الساحة لكم، وهاي الشهرة لكم، وهذول الداعمين لكم، فاشبعوا فلوس واشبعوا شهره، بس اتمنى تحكمون بالحق. جيش حسحس احلى جيش واحلى جمهور واحلى ناس اللي غيرهم حياتي، شكرا لكم. يا ربي يرزقكم يا جيش حسحس، نفر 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 نفر، ربي يرزقكم. حب كبير لكم، ما راح انساكم. هذا اخر لقاء لي وياكم، اتمنى تبقون تتذكروني، واتمنى اكون ذكرى حلوة بداخلكم. شعب سوريا، حتى لو تضربوني بالنعال ابقى احبكم، لان انتم اكثر ناس انا حبيتهم بحياتي قبل لا اشتهر. حب كبير لكم، شكرا لكم، ربي يوفقكم ان شاء الله. اشوفكم على خير. حسحس، جيش حسحس، راح يبقى هاشتاجنا اعلى هاشتاج، مهما حاولوا الناس يسوون هاشتاج اعلى بس ما راح يقدرون. شكرا لكل شخص دعمني، شكرا لكل شخص صمم لي، تحية للمصممين، تحية لكل الداعمين، تحية لاخوتي بالبرنامج، تحية جيش حسحس على هذا الرقم وعلى هاي الشهرة اللي وصلتوني اياها. اموت عليكم، بس انا اعتذر، المسالة وصلت الاهل وغلطم على امي، فمستحيل ابقى. قدم اعتذاري من شعب سوريا شلع. اشوفكم على خير، مع السلامة. لا تنسوني، خلوني ذكرى حلوة بداخلكم. مهيمن اشبع بالشهره. مع السلامة.